مشروب الذكاء أو مشروب زيادة الاستيعاب أو مشروب الطاقة. هذا المشروب راح نحتاجه لطلابنا اللي دا يدرسون حتى يركزون أكثر ويدخلون للامتحانات وهم بكل تركيز وقوة. راح نحتاج التمر المفلس، الزبيب الأسود والزبيب الأصفر، راح نحتاج الجوز والعسل، وأكيد الحليب ممكن استبداله بالموز أو المي. نضيف الحليب بالخلاط ونبدي نضيف عليه قطع التمر اللي احنا فلسناه. نضيف الزبيب الأسمر ونضيف عليه الزبيب الأصفر ونضيف الجوز، وأكيد نستبدل الشكر بالعسل لأن العسل كلش يفيدنا للذكاء والتركيز. هذا المسحوق اللي صار عندنا خليناه بالخلاط مثل ما تشوفون. هذه المواد حتعطينا عصير مو طبيعي، كله فوائد. نخليه بالخلاط ونخلطه ونشوف النتيجة هسه. وهذا جهز عندنا أطيب عصير لطلابنا، ويا رب كل التوفيق والنجاح. وأهم شي ما تنسون هذا المشروب كل يوم الصبح لازم نشربه حتى يزيد استيعابنا وذكائنا، وننتظر نتائجكم ونجاحكم. أتمنى يا رب عجبكم هذا الفيديو، أتمنى استفاديتوا منه. لا تنسون مثل دائما أقول لكم ديروا بالكم على نفسكم. أشوفكم باكر، مع السلامة.